السلام عليكم. في هذا الفيديو غنشوفو configuration du serveur DNS. غنشوفو l'installation ديال السيرفر DNS اللي باقي ما انستاليش. هذا عندنا واحد السيرفر ماشي كونترولور دومين، غنستاليو فيه لو رول DNS ونديرو لا configuration. باش نانستاليو لو رول graphiquement ajouter un rôle نتبعو l'assistant نخشيو لا كاز ديال سيرفر DNS. تيطلب l'outil d'administration comme fonctionnalité و l'installation كأي رول مفيهش شي حاجة انستالي. غادي نديروها بالباور شيل انولي واحد لاسيستون كأي رول انستالي انستال ويندوز فيتشر ونعطيو النو ديالها هي DNS و include management tools لوجيسيال d'administration ديال الباورشيل. غنشوفو راه باقي معندناش لوجيسيال d'administration ديال DNS، باقي معندناش DNS في لوجيسيال. اون فوا انستالي لو رول غادي نزيد عندنا لوجيسيال d'administration exécuter la commande. لو رول تانستالا دابا عندنا success true يعني لا داز ومتطلبش الريديماراج. غنلقاو راه زاد عندنا لوتي d'administration ديال DNS. عندنا السيرفر اللي سميتو SRV1 و كاين لي زون دو ريشيرش ديريكت و كاين زون دو ريشيرش انفيرسي و دوطخ بارامتر اللي يمكن نديرهم. يمكننا نتكونيكتو ان اوتر سيرفور، نديرو établir une connexion au serveur DNS نعطيه au serveur اللي سميتو DC باش نجيريو دو سيرفور من لا ميم كونسول. عندنا DC هو الكونترول دومين فيه ديجا au domaine de l'Active Directory of FTP.com. عندنا السيرفور 1 ما فيه تا زون. غادي نكريو لا بروميير زون. باش نكريو زون غرافيكمون تنكليكيو الا بغينا نديرو ريشيرش ديريكت كليكي في ريشيرش ديريكت بدروات نوفيل زون، اما زون برينسيبال ولا سيكوندير ولا ستوب على حسب اشنو بغينا نديرو. بغينا نكريو برينسيبال لوبسيون انغوجيستري لا زون دون اكتيف ديريكتوري تكون غير الا كان هاد السيرفر كونترولور دومين. هاد الحالة راه غريزيان و هذا ماشي كونترولور دومين مكنش نكريو نستوكيو لا زون في اكتيف ديريكتوري. غنستوكيها سو فورم دو فيشي في دوسي ويندوز DNS سويفون تنعطيولو النوم د لا زون اكزومبل esta.com ونعطيو فين لو نوم د الفيشي. باغ ديفو تاخد لا زون ويزيد ليها بوان DNS سويفون configurer la mise à jour dynamique suivant و تكريا لا زون. غنانولي l'assistant باش نكريو ان زون برينسيبال بلي كوموند باورشيل. باش نكريو ان زون برينسيبال تنديرو اد كاع لي كوموند DNS سيرفر DNS يبدا ب DNS سيرفر. ابخي بغينا بريماري زون بريمير برينسيبال نعطوها النيم ديالها esta.com ونعطيها البارامتر الثاني هو زون فايل فين غتستوكا عندي لا زون كما شفنا في لاسيستون. خاصنا نعطيلو النود فيشي فين غتستوكا esta.com.dns. نexécuter la commande dast actualiser la zone de recherche directe عندي esta.com تكريا. بما انهم ستوكي سو فورم دو فيشي تيكون في الدوسي ويندوز DNS.
ويندوز DNS سيستم 32 DNS سيستم 32 le dossier DNS نلقاو لي فيشي استا le bloc-notes c'est un fichier DNS standard بحال le fichier de configuration ديال la zone pour Linux. Créer une zone de recherche inversée. Zone de recherche inversée, on a de la résolution IP, le nom. Créer graphiquement, on va faire zone de recherche inversée, clic droit, nouvelle zone. Nata principale, IPv4 ou IPv6, IPv4. Nata l'adresse réseau, maintenant c'est 0. Le nom de fichier, par défaut, c'est l'IP inversé, .n_adr.arpa. Suivant, on va dire les mises à jour dynamiques. On va terminer. On va créer les commandes. Add, نفس la commande l'oula. DNS server primary zone. ما تنديروش النام تنديرو network ID. إذا درنا النام تعرفها راه زون دو ريشيرش ديريكت. إذا درنا network ID تعرفها زون دو ريشيرش انفيرسي. 172 00 /24 زون فايل نعطيو كما جرافيك 0.16.172.n adresse adr.arpa. Créer la zone, actualiser zone de recherche inversée. Ça nous rappellera qu'il y a la zone créée. On va créer une zone secondaire. Créer la zone secondaire serve 1. Secondaire, la zone principale est NFDC. Graphiquement, clic droit, nouvelle zone. Choisir secondaire. Le nom de la zone offppt.com. C'est bon. نعطي le nom ديال serveur DNS 172/020. C'est bon. وتنديرو terminer باش تكريا. أنا لي السيستم باش نكريو بلي كوموند. Zone de recherche secondaire. تنديرو add DNS server. toujours les commandes DNS server. secondary zone. Le nom ديالها name of ppt.com. نديرو zone file غنستوكا fpt.com.dns وخاصنا نعطيه كما في جرافيك ماستر سيرفر. شنو هو الاي بي ديال السيرفر ماستر؟ عندنا بليزيور سيرفر تنديرهم. اذا كان عندنا بليزيور سيرفر ماستر نقدر ندير بيناتهم لي فيرغول 16 20 ونكزيكوتي لا كوموند. غتكون عندنا ناكتواليزي. هاي عندي اف بي تي كاينه مي مكانش باقي ما دارش ترانسفير دو زون. لان ترانسفير دو زون خاص في هاد السيرفر هذا نمشي عند لا زون بروبريتي نمشي ل ترانسفير دو زون ونكونفيغوري شكون هما اللي غنزيد لهم اللي غندير لهم ترانسفير دو زون. نكونفيغورو لي بي بار ديفو متكونش هادي تزيد اي بي ونفس القضيه في النوتيفيكاسيون تصلح باش
السيرفر برينسيبال السيرفر ماستر ينوتيفي السكوندير الا كان شي شونجمون عندو. غنديرو هاد العملية بار ديفو راه متيكونوش هاد لي بارامتر هادي بوغ لو تيست كنت ديجا دوزتهم. نديروها بلي كوموند باورشيل. غنديرو سيت غنموديفي واحد لازون DNS سيرفر بريماري زون. غادي نموديفيها النيم ديالها offppt.com. غندير لها notify. انا غادي نوتيفي to notify server. غادي نوتيفي السيرفر شكون هما notify server شكون هما لي سيرفر غادي نوتيفي 172 16 030 اللي هو السيرفر SRV. و عندنا السيكوند شكون هما لي السيكونداري سيرفر السيرفر سيكوندير 172 16 030. الا كان عندي بليزيوغ سيرفر غندير فيرغول بيناتهم. وبما ان هاد الكوموند مبغاش نيكزيكوتيها على هاد السيرفر لوكال غنيكزيكوتيها على نوتر سيرفر اللي سميتو ديستين. ندير كمبيوتر نيم. فاش ندير هاد البارامتر كمبيوتر نيم يعني الكوموند غتيكزيكوتي على الكمبيوتر نيم نعطيه السمية ديالو dc.offpt.com. على هاد الكوموند ماشي اكزيكوتي لوكال غتيكزيكوتي على نوتر سيرفر ا كونديسيون تكون لا جيستيون ا ديستانس ماكتيفيا بار ديفو في 2012 راه ماكتيفيا. باش نمشيو للسيرفر لوكال جيستيون ا ديستانس تكون اكتيفي. على الديس راه ديجا اكتيفي لا كوموند غيدوز. سيكور سيكونداري باقي خاصنا واحد البارامتر ترانسفير تو سيكور سيرفر يعني ترانسفير يكون سيكوريزي. نكزيكوتي لا كوموند داست هذا قوات الترانسفير تا غيدوز. درت اكتواليزي عاد داز الترانسفير ديال لوزون لهاداكشي اللي كاين في لازون في السيرفر بلانس ماستر غادي يدوز للسيكوندار. الا بغينا نلونسيو ترانسفير بلا كوموند نديرو ستارت DNS سيرفر ترانسفير زون ترانسفير ونديرو فول. الا بغينا نديرو فول ترانسفير الا بغينا نعاودو ترانسفير ديال كاع لي زونجسترومون بار ديفو الا مدرناهاش تدير غير لا ديفيرونس كريمونسيال. انا ندير داكشي اللي كان باقي معندوش. درنا فول ترانسفير غادي يعاود ترانسفير كاع ديال لي زونجسترومون. خاصنا نعطيو النيم دو زون النيم offpt. نديرو ترانسفير offpt.com اكزيكوتي لا كوموند تيعطينا ترانسفير سوبريمي ان زون. تنديرو ريموف DNS سيرفر زون سوبريمي ان زون سواء برينسيبال سيكوندير. نعطيها النيم ديالها offpt. النيم offpt.com و تندير فورس باش نفورسي لا سوبريسيون. غنلقى actualiser zone de recherche directe supprimer la zone. غنكرييو une redirection conditionnelle. une redirection conditionnelle تصلح لنا الا كنا عارفين شكون هو السيرفر DNS ديال لا زون. تنديرو نوفيل redirecteur conditionnel تعطي لا زون offpt.com و تعطي شنو هما لي سيرفر DNS ديالها. خاص تكون ديجا عارفهم 172 16 020 و ندير
Après, créer une recherche, un redirecteur conditionnel supprimé, je crée la commande, add DNS server conditionnel forwarder zone, certain name, fpt.com, master server 172.16.0 créer une redirection conditionnelle. Delta Sena actualiser déjà عندي هي fpt.com. إذا بغينا supprimer une redirection conditionnelle نديرو remove DNS server conditionnel مكاينش forward مكاينش باش نسوبريمي غنسوبريمي جرافيك لأن باش نقارنو بين لا ريديريكسيون كونديسيونيل و لا زون ستاب. لا ريديريكسيون كونديسيونيل إلا تشونجا عندنا لي بي ديال السيرفر برانسيبال ماستر خاصنا نجي مانيوالمون و ندير ميزاجور لي سيرفر دي ان اس. باش منبقاش ندير هاد العملية هادي مكلي نكري ان زون ستوب يقدر هي بحال ان ريشيرش ان ريديريكسيون كونديسيونيل اوتوماتيك. تنديرو اد DNS server step zone نعطينا النيم ديالها fpt.com ونعطيها zone file بحال fpt.com.dns ونعطي ماستر السيرفر شكون الماستر 172.16.0.20 اكزيكوتي ونلقاو انه راه زاد عندنا في ريشيرش ديريكت لا زون اوف بي بي تي كوم زون ستوب. زون ستوب فيها لي زونغوسترومون قلال، يعني تيكون عندنا الاس او ا والان اس والا لي زونغوسترومون دو تيب ا ديال لي سيرفر دي ان اس سيتو، و تكون اوتوماتيكمون تدير ميزاجور مقارنة مع لا ريشيرش لا ريديريكتور كونديسيونيل اللي خاص مانيوالمون نبقى ندير ميزاجور لي سيرفر دي ان اس اللي تبدلو الاي بي. يعني يمكن نخدمو لا زون ستوب باش ترومبلاسي لنا لا ريديريكتور كونديسيونيل و تكون اوتوماتيك، يعني الشونجمون ديال الا كان شي شونجمون ديال اي بي يكون اوتوماتيك. نشوفو لا كرياسيون دي زونغوسترومون دو ريسورس. يعني graphiquement غنمشيو للإستا نكريو ان enregistrement de type A ou 4A تعطيلو النو ديالها PC1 par exemple. ونعطيو l'adresse إلا عطانا l'adresse IP version 4 غادي يعرفها أنها IPv4. إلا عطيناه PC2 par exemple نعطيه نعطيو IP ABC ونعطيو ده أجوتي غادي يعرف أنها 4A يعني IPv4 IPv6. هاد العملية غنديروها بلي كوموند. تنديرو add DNS ديما DNS server
resource record. إما تندير resource record تستخدم قاع لي زونغوجستخومون، ولا بغينا غير الأ تنديرو record A، ولا 4A غنديرو resource record، نديرو التيب لي بغينا A، تيب A، تنديرو النيم ديالها اسمها PC3، زون نيم شنو زون فين نكري في ista.com، IP ادريس. الترتيب ديال البارامتر متيهمش، يعني كدير لي بارامتر بأي ترتيب. وممكن لينا نكريو حتى البوينتور، كريات PTR بوينتور، يعني غادي يكري en même temps l'enregistrement في la zone de recherche inversée. نكزيكوتي لا كوموند ونشوفو لا كرياسيون راه غادي تكون دازت، PC3 تكريا en même temps غادي يكون كريا l'enregistrement pointeur. فاش نزيدو بارامتر كريات PTR en même temps غادي يسجل في la zone de recherche inversée. 4A لا ميم شوز، نزيدو نكريو بطريقة أخرى هي DNS server resource record A، يعني نفس ليكيفالون ديال الكوموند الأولى، غير أنه A زيدو في الكوموند name PC4 zone file ista.com IP adresse أنا 172.16.0.1 باغ اكزومبل. كريات PTR، نكزيكوتو لا كوموند هادوز البوينتر غادي تكريا، وفي نفس الوقت l'enregistrement add تكريا. في 4A c'est la même chose add. 4A pour les enregistrements DNS IPv6 server record resource type 4A name نديرو PC3 zone file zone name ista و IP v6 adresse نعطي un IPv6 ABC نديرو 6 و create مكانش pointer. نأكتواليزي غادي تكريات عندنا pour le PC3 ouais تكريا هادي. l'enregistrement CNAME هي un alias، يعني un nom غيدينا un autre enregistrement A graphiquement créer un nouvel alias. نعطي par exemple www يدينا pc2.ista.com يدينا l'enregistrement. faut les qualifier de domaine name اللي سميتو pc2ista.com. هو تكريا alias، نديرو un autre alias باللي commande add DNS server resource record. يمكن لي نكريو بسمية السينيم ولا بريكورد ريسورس، ونعطيو تسيبكم بارامتر السينيم. يعني أنا كوموند تقدر دوز وحدة، تقدر دوز تلصق السينيم مع لا كوموند نيم. باغ اكزومبل نديرو ftp zone file
zone name ista.com ونعطيو الهوست نيم alias pc3.ista.com. exécuter la commande ونشوفو ftp على داز مزيان. l'enregistrement imix moi l'enregistrement ديال mail exchanger les serveurs de messagerie تنكريوهم بنفس الطريقة ديال اخرين. كليك دغوات messagerie mx ونعطيه لو نو ما تنديروش لو نو تندير مثلا راهو pc4.insta.com و لا priorité تنعطي لا priorité ديالو. اوكي actualiser راهو عندي l'enregistrement de type mx. créer les commandes à notre enregistrement add DNS server resource record راه عندي ديجا mx ممكن نكريو ديريكت انا نخدمو resource record ديالي نعطيو mx comme paramètre. نعطي name تنديرو point في النو و تنعطي zone file ista.com و تنعطي mail exchanger pc4 par exemple .insta.com ونعطيو la préférence شحال 10. هاد البوان هادي بوغ دير راه ايدونتيك او دوسي بارون يعني نفس السمية يعني اذا تكون سميتو ista.com بلا شي حاجة قبل منها. exécuter la commande name mail exchanger échec de création d'enregistrement dans le serveur. كان شي خطأ فين نسينا شي بارامتر name هو هداك zone file نسينا شي بارامتر ديجا شوفو شي بارامتر نفس داز غير لا بريوريتي اللي كانت تكون مختلفة على الأولى. نأكتواليزي ديجا عندي هو ميل اكسشينجر 2 لا بريفيرونس خاص تكون مختلفة على حسب هذا. نكريو ان enregistrement SRV تصلحو بوغ لوكاليزي دي سيرفيس. نكريو l'enregistrement SRV graphiquement مثلا مكانش في الليست الاولى غنديرو نوفل enregistrement ونقلبو على SRV اللي هو هذا emplacement de service créer un enregistrement تعطي سميت السيرفيس ديما تيبداو بتيري مثلا سيب بوغ السيرفر فويب protocole TCP ولا EDP TCP priorité le point le numéro de port مثلا 5060 والهوت ولا pc1.insta.com. on crée un enregistrement de type serveur غادي تكريا دي في TCP سميتو سيب. نكريو
à notre enregistrement, add commande DNS server resource record type SRV name تعطيه له النوع مثلا LDAP بوان نقول EDP خبر TCP zone file zone name esta.com تعطيه domain name يعني سميت الPC نقول pcd.esta.com وتنعطيو le poids و priorité 0 الويتس 0 هذا exemple ديال SRV execute command خاصنا نيميرو دو بور قلنا في جرافيك رازيق خاصك نيميرو دو بور البور ديال LDAP هو 389 نشوفو هنا غيكون تكريا عندنا UDP فيها LDAP بلي بارامتر اللي عطانا نشوفو l'enregistrement NS يصلحو pour identifier les serveurs DNS ديال لا زون يعني سيرفر DNS ديال لا زون تيكونو NS أنا عندي في هاد الحالة SRV1 هو السيرفر DNS ديال لا زون استا إلا مشيت لأوف بي غنلقى فيها جوج لي سيرفر DNS باقي ما اكتواليزا السيرفر الثاني يعني حيت عندي جوج سواء كان برينسيبال ولا سيكوندير غادي نزيدو عندي NS ديالهم اكتواليزي باقي مجوجش السيرفر الثاني لونجستخومون ديالو انا حيت ستوب مشجوجش لنا ستوب بالنسبة للNS نكريهم ب DNS سيرفر ريسيرش ريكورد التيب ديالو NS نايم متيكونش هدولو النو اذا غندير بوان identique aux parents name server سميتو 16/0/30 نقول 20 اش بارامتر اخر زون فرانشجلو زون سميتها esta.com ناكتواليزي esta.com أود زاد عندي السيرفر هنا NS